أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل صدق الله قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وما كان من المشركين وما كان من المشركين قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين مباركا وهدى للعالمين إن أول بيت وضع للناس للذي بمكة مباركا وهدى للعالمين مباركا وهدى للعالمين للذي بمكة مباركا وهدى للعالمين مباركا وهدى للعالمين إن أول بيت
بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات فيه آيات بينات مقام إبراهيم فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله ومن كفر فإن الله غني عن العالمين ومن كفر فإن الله غني عن العالمين ومن كفر فإن الله غني عن العالمين